هذه هي البنود التي ينص عليها الدستور السوري الجديد. نحن بلد ديمقراطية مثل ما بتعرفوا، ولك حرية الرأي، يا اما بتحط لا يا اما بتحط نعم، يعني هون ما في حدا بيجبرك. خليكم يا شباب الدور، والتصويت الدور ما حدا هاي الدستور مثل ما انتم شايفين، وانت شايف تحدد يا اما نعم يا اما لا. شرف. لا ولا حيوان، لا ولا حيوان، وضع شيء ديمقراطية. شيل شيل اللي بعده.